ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. السلام عليكم. وعليكم السلام. كيف حالك؟ زين الحمد لله. مخور زين. طيب حياك حياك الله. زين. يا مرحبا مسهلا. طيب خلاص سيارة هذا؟ هاي خلاص. زين. هذا كم فلوس مشان هذا برا؟ هذا برا هذا 15 ريال. ما شاء الله. لكن هذا مو بيسوي انت؟ هذا سنتم امريكان بوليس نا. امريكان بوليس. هاي. زين. لكن انت راكب سنتم سامبارا؟ ايوه داخل ما هذا برا سانكر. ما شاء الله. هذا داخل برا كم فلوس؟ داخل برا هذا 25 ريال. زين. هذا مشان هذا كبير سيارة كم؟ 35 ريال. 35. أيوة. زين. هذا مشان سالون؟ صالون هذا 15 برا. داخل برا 25 ريال. ما شاء الله زين تو. ما شاء الله شغل زين تو والله. ما شاء الله زين شغل انت. الحمد لله. مو يسوم انت؟ هذا نعم وسيم بنارجي. ما شاء الله وسيم. ايوه. بنغلاديش؟ بنغلاديش ايوه بنغلاديش. بنغلاديش زين تو والله. ايوه زين زين بنغلاديش. ايوه انا سنسم فيديو مشان بنغلاديش لا واحد مره. اه زين تو. زين. برابر هذا مقصد ما شاء الله زين تو. حيك. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. السلام عليكم. وعليكم السلام. كيف حالك؟ زين الحمد لله. مخور زين. طيب حياك حياك الله. زين. يا مرحبا مسهلا. طيب خلاص سيارة هذا؟ هاي خلاص. زين. هذا كم فلوس مشان هذا برا؟ هذا برا هذا 15 ريال. ما شاء الله. لكن هذا مو بيسوي انت؟ هذا سنتم امريكان بوليس نا. امريكان بوليس. هاي. زين. لكن انت راكب سنتم سامبارا؟ ايوه داخل ما هذا برا سانكر. ما شاء الله. هذا داخل برا كم فلوس؟ داخل برا هذا 25 ريال. زين. هذا مشان هذا كبير سيارة كم؟ 35 ريال. 35. زين. هذا مشان سالون؟ صالون هذا 15 برا. داخل برا 25 ريال. ما شاء الله زين تو. ما شاء الله شغل زين تو والله. ما شاء الله زين شغل انت. الحمد لله. مو يسوم انت؟ هذا نعم وسيم بنارجي. ما شاء الله وسيم. ايوه. بنغلاديش؟ بنغلاديش ايوه بنغلاديش. بنغلاديش زين تو والله. ايوه زين زين بنغلاديش. ايوه انا سنسم فيديو مشان بنغلاديش لا واحد مره. اه زين تو. زين. برابر هذا مقصد ما شاء الله زين تو.